السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله زينين. وياكم مصطفى عقيل، ورجعنا لكم بفيديو جديد، وهذا الفيديو تحديث Clash of Clans، نزول جن دفاع جديد. مثل ما جاي تشوفون، هو هذا الدفاع اسمه Bomb Tower. هسه شوفوا شباب الرمية مالتي، هذا الجندي موجود ب Clash Royale. الجندي الدفاع مالته هو أرضي، يعني جوي ما يضرب مثل ما جاي تشوفون، بس من مثل من يضربونه تنفجر قنبلة ورا، بس قنبلة بس الأرضي. Max مالته في tower 8 level 2، وال max مالته في level بيت 9 level 3، وال max مالته level في بيت 10 level 4، وال max مالته في بيت level 11 هو level 5. وهذا الدفاع راح يدمر خطط ال Hog بالهجوم. مثل ما جاي تشوفون شباب، يعني هسه مثل بالاخير انفجرت، ما يعني راح يدمر الخطط مال اللعبة.